السلام عليكم الدراري بزاف كيسولونا على جينا معكم اليوم في هذا الفيديو جديد. الدراري بزاف كيسولونا على القفوزه، من ناحيه القفوزه الدراري بزاف كيعيطوا لنا كيسولونا عليهم. بغيت نقول لكم الدراري القفوزه ان شاء الله يا ربي تجبروهم واحد السيد راه فاس، واحد الدري صديق ديالنا راه فاس، راه هاد اليومين نبقاو نشردوا له السلعه لتما. هنا القفوزه ها هما كيتعدلوا في مالاكا. السلعه ها هي قفيزات مزيونه ديال بلاستيك، ها هو ها القفص، ها البلاستيك ديالو كتعلقو في الدار، ما يطيحش الزبل، ما يطيحش في الارض، تبقى ديما علقتيه في الكوميدور ولا شي بلاصه نزلتيه تبقى عندك المسائل دائما نقيه. ها القفز هو هذا، ها هو القفز كيفاش داير. القفز هو هذا. ها العلاقه ملي كيتعلق التقبه ديالو راه هي في النهايه كتبان لهم، تبان تعلق المسمار. القفز هو هذا. هذا خاه نيت عاوتاني اللي عندنا هنايا. عندنا هاد الماركه هادي عاوتاني، ها هي حتى هي جبروها تما ان شاء الله. ها هو هاد الماركه هادي عاوتاني حتى هي مزيونه، حتى هي ديال البلاستيك. هادو قفوزه ديال كورسو اللي تقدر تعمل به كورسو، تعمل به المسابقه. الفونده هاد القفوزه هادو اللي وريتكم هي ديال الفونده ديال الخروج، الفونده ماشي ديال الدار، تخرج بها الفرق. ما تقدرش تخليه في الدار كامل نهار كامل بعيده، ماشي مشكل تخليه بهادي، راه عندها الفونده هادي على حسب الريح وصافي، راه عندها واحد جوج تقيبات ما كيتنفس الطير. ها هي جوج تقيبات تقريبا ما كيتنفس الطير. الفونده هي هادي، الفونده هي هادي ديال الطير، فونده مزيونه. والفوندات على الاشكال وعلى الانواع ان شاء الله جبروهم تما. الالوان كما بغيتو، اللي كيعشق شي لون كيعجبو شي كولور راه يجبرو تما. الفونده كنفتح بيد واحد اخوتي، ود واحد صابر بها كنصور بها، ما عنديش لا الصبر اللي هدايا باش نصور، ما معايا حتى واحد. ها القفص ها هو هذا هو وسط الفونده، القفص هو وسط الفونده. الفونده هي هذه اللي وريتكم دابا. وكاين انواع الفوندات، كاين فوندات رقيقه ديال الدار، كاين فوندات هادو فوندات مزيونين على الكولور اللي بغيتي. فونده عندك حتى فونده مزيونه، وها القفيزات. وان شاء الله يا ربي تجبروهم تما ان شاء الله، تجبروهم في فاس. وجبروا حتى واحد الماكله ديال الفروخه ان شاء الله يا ربي نسردوها تما للدراري. وجبروا بزاف د المسائل تما لواحد الدري ان شاء الله ربي، من بعد نصوروهم ان شاء الله. دابا هادشي هذا ان شاء الله السيمانه الجايه تكون في فاس ان شاء الله يا ربي. الدراري اللي بغا يتقدى هادشي هذا ديك الساعه نعطيكم نعملكم التليفون ديال الدري هنا في عندي في اليوتيوب نعمل النمره ديال التليفون، والدري بغا يتقدى هاد المسائل يتقداها. ناحيه الباب ديال القفز ها هو، الباب ديال القفز هي هادي، الباب القفز هي هنايا. ها الباب ديال القفز، الباب القفز هي هادي، الباب ديال القفز، القفز هي هادي، الباب القفز هي هادي الدراري. باب القفز، باب القفز هي هادي، ها هي الباب ديالو. الباب هي كتشد تثبت المسمار هذا صافي، هو قفز مشدود. هذا هو المسائل اللي قلنا لكم اخوتي. ايوا الدراري، هو السلام عليكم. ولا ان شاء الله ربي اللي جبرتو شي حاجه هذا اللي بغى شي حاجه دابا نعطيكم العنوان ديال الدري عندنا في فاس، وتحاولوا تسخروا من عنده ان شاء الله. والثمن بسيط، الثمن ممتاز زعما، ماشي ها هما اوريخينا اوريجين، ما كايناش مزور ولا شي حاجه، اوريجين. هانتوما كتشوفوا معنا قفز اوريجين، ما زوروش حاجه مزوره ان شاء الله. وهو ثمينه مزيانه مناسبه. وعندنا اشكال ديال القفوزه والالوان القفوز كما بغيتي قفز كحل، بغيتيه ابيض، بغيتي الالوان اللي بغيتي. والفوندات على الالوان، هاد الفوندات هادو على الالوان كما بغيتي. هاد الفونده راه كاينه الوان ان شاء الله يا ربي. والدراري والسلام عليكم.